السكتيوي. ولكن كما كنقول ديما انا، هادشي ماشي محض الصدفه، parce que ملي كنشوفوا la prestation ديال les joueurs locaux ديالنا في هذا الشان، كانت une prestation اللي كانت في مستوى كبير كما قلتي، رغم الاكراهات وكما كنقولوا le problème ديال l'adaptation physiologique. كنظن بان l'équipe nationale داروا une belle prestation، كانت une confirmation ديال le niveau اللي وصل له اللاعب المحلي. اللاعب المحلي ملي كيت valorisa وكيتحط في un contexte اللي هو objectif و idéal، كيبلور c'est-à-dire الامكانيات ديالو. وكما قلت لك، ماشي محض الصدفه، parce que ملي كنهضروا على le coaching الموفق ديال طارق سكيتيوي في la gestion tactique ديالو ديال المباريات، ما ننساوش بان طارق سكيتيوي ملي كنشوفوا le CV ديالو، راه عنده un CV اللي هو consistant. السيد اللي تقريبا هذه 13 عام هو كيمارس en tant qu'entraîneur، السيد اللي عنده 14 ديال joueur professionnel، عنده un vécu اللي هو كبير. donc هذا كتخلي بان une équipe nationale، بغض النظر عن la qualité ديال les joueurs، c'est-à-dire حتى au niveau ديال le coaching ولا طارق سكيتيوي، c'est un entraîneur اللي هو confirmé، un entraîneur اللي هو référence و un entraîneur اللي كيعلي كما كنقولوا هذاك le drapeau ديال الاطار الوطني المغربي. نعم، كما قلتي، العمل ديال الاطر الوطنية الان كتشوفوه في هذه الانجازات على مستوى المنتخب الوطني المحلي، لقب ثالث سي الشمامي بمسار متميز للمنتخب الوطني، انهزم في مباراة واحدة في هذه النسخة اللي كانت في الجولة الثانية امام منتخب كينيا. ذلك قدم لاعبو البطولة الوطنية مستوى مبهر يمكن نقول في هذه النسخة اللي كيف ما جات في نهاية الموسم، وكيف ما قلت مجموعة من الاكراهات، لكن المنتخب الوطني كان في الموعد. سي الشمامي، كيفاش شفتي هذا التتويج وايضا المسار ديال المنتخب الوطني؟ اكيد مسار جيد بكل صراحه، لا تقنيا ولا تكتيكيا ولا حتى بالنسبة للياقه البدنيه، ولان تنشوفوا دائما حنايا يعني دائما تلعبوا مباريات في افريقيا وتيكون عندنا اكراهات وتيكون عندنا صعوبات. ولكن بكل صراحة ما رايناه يعني في النهائي فكان واحد ال rythme، انا بالنسبة لي اول مرة تنشوف واحد ال rythme طالع في الاجواء الافريقية يعني وفي نهائي. فهنا تتبين بان كاين هناك عمل، فربما اللاعب المحلي هو مرآة ديال البطولة الاحترافيه. اذا هنا تفوقت يعني البطولة الاحترافيه، اصبحنا نرى بانه لاعبين بالامكان ديالهم يحملوا حتى القميص الاول، لانه الى رجعنا وشفنا اللاعبين اللي تالقوا، اللاعبين.